السلام عليكم عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على الاشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد وشكرا. بالنسبة لدرس اليوم، بعد التحدث عن الضمائر الشخصية، في هذا الدرس سوف نتحدث عن الأفعال les verbes. الأفعال les verbes. Il y a 3 classes des verbes. هناك 3 أنواع أو 3 تقسيمات للأفعال. Il y a 3. هناك 3 تقسيمات للأفعال. هناك القسم الأول، هناك les verbes du premier groupe، للمجموعة الأولى. نقول مثلا هذا الفعل ينتمي إلى المجموعة الأولى، نقول les verbes du premier groupe. وهناك أفعال تنتمي إلى deuxième groupe، les verbes du deuxième groupe. وهناك أفعال في القسم الثالث نسميها les verbes du troisième groupe. يعني أنك يجب أن تكون قادرا عندما ترى فعل أن تميز هل من القسم الأول أم من القسم الثاني أم من القسم الثالث. يعني هل هذا الفعل من premier groupe، deuxième groupe أو troisième groupe. يعني في هذا الدرس لن نتحدث عن تصريف الأفعال، ولكن يجب قبل أن أصرف هذا الفعل يجب أن أعرف إلى أي قسم ينتمي، هل الأول أم الثاني أم الثالث. نبتدئ بلي فيرب دي بروميي جروب، يعني أفعال المجموعة الأولى. Les verbes du premier groupe sont ceux qui se terminent par ER à l'infinitif, à l'exception du verbe aller. إذن الأفعال القسم الأول هي الأفعال التي تنتهي se termine. بماذا تنتهي؟ تنتهي بالحرف ER، يعني ولكن à l'infinitif، يعني أن الفعل قبل تصريفه يعني غير مصرف نقول à l'infinitif. donc الفعل قبل تصريفه نقول له هو l'infinitif، يعني فعل قبل أن أقوم بتصريفه سأرى في آخر هذا الفعل ماذا يوجد. إذا كان يوجد ER أقول أن هذا الفعل ينتمي إلى المجموعة الأولى. مثلا أقول أنا أذهب، أنت تذهب، هو يذهب. هنا ليس l'infinitif، هنا فعل مصرف، لا، يجب أن يكون الفعل في l'infinitif، يعني فعل ذهب، يعني ذهب غير مصرف، وأرى في آخر هذا الفعل هل يوجد ER. إذن أفعال القسم الأول هي الأفعال التي تنتهي بER، ولكن هنا استثناء واحد فقط، يعني جميع الأفعال التي تنتهي بER فهي تنتمي إلى القسم الأول. يعني كل les verbes التي تنتهي بER فهي du premier groupe باستثناء sauf le verbe aller. إذا وجدت le verbe aller ما دام ينتهي بER لا ينتمي إلى المجموعة الأولى، حتى ولو كان ينتهي بER فهو لا ينتمي إلى المجموعة الأولى. إذن les verbes du premier groupe sont ceux qui se terminent par ER sauf le verbe aller, ER. Les verbes du premier groupe sont les plus nombreux. سوف ترون بقراءة نصوص، بقراءة قصص، أن ستصادفون فقط أو على الأكثرية الأفعال القسم الأول، يعني les verbes du premier groupe ستجدونها بكثرة. لماذا
جمعنا هذه الأفعال في قسم واحد. لماذا؟ لأن هذه الأفعال لديها قواعد des règles de conjugaison en commun، تجمعهم قواعد في التصريف، لذلك جمعناها في نفس القسم. سنرى مثال. إذا رأيت هذا الفعل، هذا الفعل décider، قلنا ماذا؟ أول شيء نرى آخر الفعل. إذا وجدت هنا ماذا أجد؟ ER، إذن هذا ينتمي إلى القسم الأول. décider قرر، décider قرر. manger ينتهي ب ER، يعني du premier groupe. manger أكل. jouer لعب، jouer لعب. marcher مشى، الطفل marcher يتمشى، marcher مشى. هذا الفعل في l'infinitif ينتهي ب ER، إذن فهو ينتمي إلى القسم الأول. C'est un verbe du premier groupe. Pourquoi? Parce que se termine par ER. entrer دخل. monter صعد، monter صعد. tomber سقط، tomber سقط. appeler كلم، appeler كلم. raconter raconter حكى، يحكي قصص أو ما شيء. raconter. téléphoner هي كلم ولكن بواسطة الهاتف، le téléphone يعني كلم بواسطة الهاتف. téléphoner هذا الفعل ينتهي ب ER، إذن فهو القسم الأول. chanter غنى. écouter سمع. voler طار، voler voler طار. إذن هذه أمثلة من الأفعال التي تنتمي إلى القسم الأول. إذن يوجد فقط استثناء، هو ما هو؟ الفعل aller، le verbe aller. voilà. écouter سمع، يعني جميع هذه الأفعال تنتهي ب ER. voler طار لأنها تنتهي ب ER. وشكرا لكم.